المدرب المقبل، على حسب اخر المعلومات اللي كاينه، يكون اسم كبير مليح اللي communique en français، عنده un bon CV، ويقدر اليوم يحقق اهداف la fédération avec la manière، يعاود يبني المجموعة كيما كانت المجموعه، عاود بناها جمال بالماضي après l'échec تاع 2017. جا 2018 قدر يبني هذيك المجموعة ب les joueurs اللي كانوا عند حاليلوزيتش، داروا la Coupe du monde، il faut le dire، داروا la Coupe du monde. بالماضي قدر يعاود يخدم هذيك المنتخب، mais c'était l'équipe يعني نصهم c'était des mondialistes وكانوا عند حاليلوزيتش، ما عرفوش يستغلوهم peut-être. من بعد في مرحلة ما بعد المونديال نجح فيها جمال بالماضي لفترة يعني مؤقته، دابا une Coupe d'Afrique، il faut le dire، une Coupe d'Afrique. من بعد ما مشاتش. la grinta يتكلم عليها ياسين، c'est bien، بصح ماشي كل شيء، ماشي غير la grinta. كما يقولوا على سعد واحد الوقت، علاش قاعد في ال banc de touche ما يهدرش؟ c'est تخدم براسك ولا تعيط، كامل نقدروا نعيطوا في ال banc de touche، mais ما مشاتش من بعد مع الوقت مع جمال بالماضي، c'est dommage. ورحنا للعهد جديد، وبالتالي الفترة المقبلة اليوم لازم نحسموها اليوم.